بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. ما شاء الله. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها. ما شاء الله. ما شاء الله. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ما شاء الله. الله الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. ما شاء الله. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم. ما شاء الله. أحسن. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ما ما شاء شاء الله. الله. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ما شاء الله. ما شاء الله. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ما شاء الله. صدق الله العظيم. ما شاء الله.